हाजिरी और 11 मिसालियां मोहम्मद पैगाम सल्लल्लाहु का नाम पेश करते हैं, जिनका ताल्लुक शुअबा अकीद सोम से है। मौसूफ आयत और रिवायत हसन आसिम सूफी रहमतुल्लाह अलैह तरदीदन तिलावत कलाम पाक पेश करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه يا ولد اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أحسنت ما شاء الله. أحسنت يا ولد، أحسنت يا ولد. بارك الله فيكم وشرح الله صدرك. الله ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. أحسنت، ما شاء الله. تكبير. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم. أحسنت، أحسنت، ما شاء الله. اللهم زيدنا. الله أكبر. ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. Incoming call from India identified by Truecaller. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم لا أحسنت يا ولد. ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. تكبير. الله. أحسنت، زينت، بارك الله فيكم. اللهم زيدنا حلاوة. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم بسم الله الرحمن الرحيم. إنا
أحسنت زينت ما شاء الله. فصل